3، 2 دي أول الأزواج. كده زادت ذرة النار وكنتم أزواجا 3، بقوا 3 عناصر شكلوا هذا الظل، فده يشكل الألف. صراط مستقيم بيعمل بالدفع الذاتي بقانون الذرة. وعندما تعي معنى الضغط الذاتي، الدفع الذاتي، تذكر أن يوجد ما يسمى أرض، وهذه هي الثم اللي بيمر منها الخياط المسمى بلواقح الرياح اللي بتنفذ من خلال هذا الثم. والثم يعني مسموم بالفكر ضع سن الإبرة، هذا ثم الخياط، سن الإبرة. وبناء على هذا السن يمر من خلاله بقدر وتقدير، وخير تقدير وضعه لنا رب العرش العظيم مقياس. الأرض 1، القمر 2، الشمس 3، النجم 4. تتدبر على طول كيفية الدفع الرباعي القائم على نظريتك التافهة، اللي قائمة على استهلاك دون إرجاع حتى ولو 1%، مع العلم إن يكمن في هذا الواحد اللغز، لأنه هو المؤدي لكسر هذه القاعدة العلمية القائمة عليها سعادتك بفلسفتك، القائمة على 99.9. الواحد ده أنا هحطه في آفاك أفرج عليه الأمم حتى تكون لهم آية. وتخيل أنك سوف تؤجر على ما سيقال في ساعتك. إليك أيها المحترم هذا الظل، يا ظل يا راجل يا محترم. يا فيلسوف عصرك وأوانك، موضح القرآن على هواية وطلع منه علم الفيزياء وكيمياء وميكانة وعلوم نسبية كونية وعلوم ذرية، يبقى الحمد لله والشكر لله عرفت أقرأ. عرفت أقرأ رقم 1 بس، الألف لحد العين وقف ألف نواة، والعين عنصر عين رؤية الأنبياء. وضعت لنا هذا القسطاس المسمى بالقرآنيات من أول الزبر مرورا بالتوراة حتى الإنجيل إلى القرآن، وهذا يشكل نواة الظل، وهذا الظل يسمى بقرآن. اقرأ وكفاك بنفسك عليك اليوم حسيبا. احسب أرض دورة 24، هو ده كتاب الله يا سيدي، امال كتابه زيك يحطه تحت كتفه ولا يمسك كده ويوزع في الامتحانات ولا في مركز تدريب واحنا امال انت فين؟ ما انت في مركز تدريب دلوقتي وتعزى، وكتابك اللي بتقراه علينا. وزي ما ذكرنا الرسل المرسلين كان ينزل لهم الوحي، ومعنى مرسلين اي ارسال، مرسل. والنبأ اي النبوءة، اي النبوة ما تكمن في القلب يا سيدي. والنبوءة تعني الجديد الحديث القائم على العلم اللي سعادتك تناولته حتى لا تضل، لأنه يكمل وما أتيت إلا لأتمم. فوضع لنا مقياس التمام أين نحن من أساس التمام، حتى نعي مقياسه ونتوخى الحذر منه، لأنه قائم على الزوجين الخير والشر، قسطاس مبين ومعلوم. فهذا هو الكتاب إن كنت لا تعلم أيها الأخ السباب. اقرأ كتابك، هذا هو كتابك من أول الأرض 24، القمر شهر، الشمس عام، النجم 1000 اللي وصلت له 999 وانقصت الواحد. ما وصلتش ليه مدار النجم وتممت لل1000 وعديت من رقم واحد ازاي؟ يعني عديت من رقم واحد ما فهمتش منه حاجه، ورقم 11 ما فهمتش منه حاجه،
و99 ما شافوش منهم حاجه، و99 و9 ما شافوش منهم حاجه، و999 و9 ما شافوش منهم حاجه، وهتفضل على كده. ليه؟ لان لا يوجد لديك ما هو جديد، بل يوجد لدينا نحن، ونحن أصحاب هذا الواحد بقانون أننا خليفة لهذا الواحد يشكل لنا الله في الأرض قرآنه إلى أن يرينا ذات العالم. ما هو ده كتابك، الظل ده كله من أول الأرض بيومها ب24 ساعة، يوم القمر بشهر، يوم الشمس بعام. ليه ناقص عندك يوم؟ ليه ناقص عندك واحد؟ أتعرف ما هو السر الكامن في هذا الواحد؟ هو نواة التكوين. لأن عندما كنت زوجين ربط جاب لك برضه واحد يكون لك مقياس، وهذا الواحد يشكل 3 شعب، قائم على 3 عناصر، كما أن زوجين الربط الأب والأم قبلما أن يأتيا طوعا أو كرها كانتا رتق، ففتقناهما بواحد. أصبح الواحد يعلمنا سر قانون خلق بالواحد، بما أننا مستخلفين واستخلفنا بقانون فرض كفاية خليفة، فهذه الخلفة السوداء اللي أدت إلى 9 مليار لا يعوا أنهم خليفة الله في الأرض، ووجب عليهم الإمساك بما يسمى القسطاس المبين القائم على الزوجين القرآن والسنة. وأنت رقم 3 كده اكتملت نواة العناصر. القرآن يشكل لك الله في الأرض إلى أن يريك ذات العالم، والسنة تشكل لك الأنبياء خير ما أنجبت الأرض والسماوات. والشعب أنت يا شعوب وقبائل ما أنتش عارف رايح فين بقانون شعب كفاية يا تايه. عديت من الواحد إزاي يا تايه؟ والواحد ده هو الله، إزاي عديت منه دون أن تعي سر الوحدانية المؤدية إلى حراك الحركات الكونية بقانون الدفع الذاتي القائم على الذرة. أتعلم علم الذرة خليك تليط الدنيا والآخرة، والسابقين يروك كما أراك، وما أدراك باللاحقين. ده أنا هخلي كتابك ده معلق على ظهرك يقرؤوه من خلفك، رسالتك الجميلة العظيمة اللي فوقتني ووضحت لي ان طالما فيه امثالك فابشر، سوف تكون آية يضحك عليها الجميع بقانون فرض كفاية. عندما تعي السبابة كويس تعرف ليه الإبهام مستخبي؟ أصل له مقارب. ما انتوا بتوزعوا على كيفكم ومصدقين نفسكم مع انكم على ضلال مبين يراه الجميع ويضحك عليه. عشان تقول لي واحد الشاب تاني حب تالت طابور واقفه لطائفين في طابونه، طابور اول طابور ثاني وطابور ثالث وطابور رابع وخامس. لامتى هنفضل نضلل الناس بهذه الاحرف والارقام القائمه على ضلال مبين؟ الى متى؟ ومتى سنكون طابور واحد
يجمع المثلث كامل القائم على 4: المسلمة، اليهودية، المسيحية، والفئة الضالة. جمعتهم هذا المثلث وسجرت ورابط وشغلت وخلتهم أنجبهم وتراضم. يطلع الخامس، ما هو خلاص بقى، ما احنا بقى عرفنا المسلمة، اليهودية، المسيحية. إذا أردت أن تعي بقانون الأحرف والأرقام المصطلحات اللي استخدمتها في سياحتك السياسية القائمة على كذب وتدليس وضحك على الأمم، وأعلمك بقانون فرض كفاية وبقانون رئيس كفاية أن الشعوب قد رأت ووعت وتصالحت. هذا المارد خرج من الأمم ولن يعود إليه مرة أخرى، وإن لم تعي ما يقول هذا المارد سيكون لك نهاية لا ترضاها، لا أنت ولا من يراها. ونحن لا نريد هذه الرؤية العصيبة اللي لا يرضاها الله ولا عباده في الأرض. لا يروا إلا الرحمن الرحيم، وضع فيها الرحمة مقياس. أين نحن من هذه المقاييس؟ نشتم ونقول ده يا أخي لما أنت فتك كده، يا أخي ما في حتت كتير قوي، ما تتفلسف كده. ما العلم إني أقدر أحاسبك حساب ملك، مش الملكين، ملك واحد بقوة ملكين يسحتك بكلمة واحدة، ينزلك 70 وتطلع 70 مع مراعاة الدائرة المغلقة اللي بتدور من حولك 70. فعديت من رقم 1 ازاي؟ هذا الواحد المصطنع وليس الصانع. ألم تتعلم منه كيفية الوصول إلى رقم 2 يليه 3 و4 و5؟ يا أخي ده مقاييس. إلى أن تصل 10 تكامل نواة المنظومة الرقمية على دماغك، وينشق من خلالها رقم 1 أهو هيثبت وجوده مرة أخرى لتكوين نواة أخرى. ولكن هنالك فرق بين الواحد الأول والمتمم والمؤدي إلى عنصر حتى ينشق من خلاله الشعوب. سنتكلم في الواحد المخلوق وليس الخالق، لأنه بغنى عن أننا ندافع عنه. لم يكن له كفؤا أحد، لا في الأرض ولا في السماوات، لا في الأراضين ولا في السماوات. ومن خلال هذا الرقم اللي تقشعر له الأبدان عندما تعرف أن الوحدانية له لذات العلي هو الخالق لهذا الواحد اللي هحطه لك في آفاق مقياس يراه الآخرين واللي سبقوك بالإيمان ويراه من بعدك الآتين. ولا داعي ذكر اسمك أو درجتك أو ماليتك، لأن كل ما ذكرت لا شيء مقابل العلم وحرف واحد من علم، وغير قادر على شرائه أو الوكالة به.